تعالوا بقى نعمل كنافة تحفة بمناسبة رمضان. تعالوا بقى نعمل كنافة تحفة بمناسبة رمضان. نجيب كنافة طازة من بتاع الكنافة ونفككها، ما نسيبهاش متكتلة مع بعضها، نفككها. لازم الكنافة تكون طرح وتكون صبحة. انا رصيتها على بعضها كده وهبدأ اقصها بالمقص. قطعتها كلها مقاس واحد عشان تبقى الصوابع قد بعضها، وهبدأ اجيب الحشو. معايا صينية مدهونة سمنة، والكنافة طبعا انا قطعتها قد بعضها. في بخاخة فيها مية، هبخ بس الكنافة عشان تطرى معايا بختين كده. وهجيب معلقة حشو. الحشو انا عملت اول فيديو في رمضان للكنافة والقطايف، كان عبارة عن نص كيلو سكر، ربع كيلو سوداني، 8 كيلو زبيب، 8 كيلو جوز الهند. انا بشتغل بيه من اول رمضان. دي خلطة عملتها كمية ولسه موجودة معايا لغاية دلوقتي، بشتغل بيها من اول رمضان. نص كيلو سكر، ربع كيلو سوداني، 8 زبيب، 8 جوز الهند. عايزه تعمليها بسكر وسوداني ماشي، عايزه سكر بس اللي موجود عندك، المهم تعملي كنافه وقطايف. دلوقتي انا رشيت الكنافه برشه ميه بس عشان تبقى طريه، وهبدا الفها. الف واضغط الف واضغط والم من الجناب. يعني انا بعمله بايد واحده عشان بصور بالايد التانية. لازم بعد ما تخلصيه تضغطي عليه جامد عشان يبقى متماسك وياخد شكل واحد بس، وهتحطيه في الصينيه. هعمل اللي بعده، هرش برضو الكنافة بالمية، وهجيب معلقة حشو واحطها في الكنافة. انا بعمل اتنين مع بعض دلوقتي، وهبدأ الف. انا طبعا مش عارفة اعمل بايد واحدة، فهخلص لف الكنافة وارجع لكم. على فكرة الكنافة الصابع دي من اجمل الكنافة اللي ممكن تاكليها في رمضان. لما تضغطيها كده بيطلع شكلها متساوي ومش معجنة ولا حاجة، هي بتطلع طرية من جوه وناشفة من بره. رشة المية اللي انتي بترشيها دي بتخليها طرية من جوه. انا دلوقتي عملت نص سطر يعني. اهم حاجه في الاول تلمي الجناب، تلمي الحشو جوه وبعدين تلفيها. وانا لو بعمل بايديا الاتنين على فكره هيبقى اسهل كتير، بس انا بعمل بايد واحده عشان بصور بالايد التانية. وتضغطي تضغطي يوم هو شكله يطلع متساوي. يعني ده صباع كنافه عملته بايد واحده، شوفوا بقى لو عملت بالايدين الاتنين سهله جدا يعني، ما هيش صعبه. خلصت كده الصينية. ده مش النص كيلو، انا عملت جزء منه والباقي حطيته في التلاجة. على فكرة الصوابع دي ممكن انتي تغلفيها بالسمنة، يعني تحطي فوقيها سمنة تحطي الصينية كلها في كيس او تغلفيها وتدخليها الفريزر وتطلعيها على الفرن على طول. تقعد معاكي بالشهر مش هتقولك حاجة، بس تطلعيها على الفرن على طول، ما تسيبهاش تفك، هتطلع كأنها صبحة. انا جربت الموضوع ده وجميل جدا. دلوقتي في شوية حاجات صغيرة كده باقية، مش عارفة يعني هم فرفتين، فهعملها في المج. هحط لها شوية حشو صغيرين واكمل الباقي عليها. طالعة روعة واخدة شكل المج، شكل قعدة المج. هشغل الفرن على درجة 100 حرارة 180، وهي هغطيها بالسمنة. هي الكنافة بتاخد سمنة كتير يعني، انا هحاول محطلهاش كتير عشان ما ازعلكمش. خلصتها ولسه باقي عندي كمية حشو من اللي عملتها اول رمضان. انك تعملي الحشو اول رمضان دي بتوفر عليكي كتير يعني. دي يا دوب لفيت الكنافة بس، وحطيت على الكنافة يعني كل صباع كنافة حطيت له حتة سمنة صغيرة.
ممكن ادخلها الفرن كده، وممكن افرد على وشها السمنه، ماشي، بحيث ان السمنه مفيش صباع حته منه ما يبقاش عليها سمنه. ابدا افرد عليها السمنه كلها. الحركه دي بقى بعملها قبل ما ادخلها الفريزر، ان انا اغلف الكنافه كلها بالسمنه. هي كده الكنافه كل السمنه وصلت لكل الكنافه، فتطلع كلها لون واحد ان شاء الله يعني. وهي عايزه متابعه. انا شغلت الفرن على درجه حراره 180، بتاخد من ربع لتلت ساعه، بس لازم تتابعيها، لازم كل شويه تبصي عليها. ما ينفعش الكنافه تحديدا تتساب، لانها بتطلع مره واحده يعني، بتاخد لون مره واحده. انا بقى بعملها كده واشيلها في كيس وادخلها الفريزر واطلعها على الفرن على طول. عملت الحركه دي كتير كتير يعني. اول رمضان اجيب كميه كنافه احطها في صواني او طاسات صغيره على قد الاستخدام، او صواني صغيره اللي هي بتاعه البيتزا، حاجات صغننه خالص على قد الاستخدام، واطلع على الفرن على طول. بصراحه الفكره دي حلوه جدا، توفر معاكي في الوقت، وموجود عندك كنافه على طول. انا النهارده عامله على قد يعني، فما شلتش في الفريزر، اللي شلته في الفريزر نيه. هدخلها في الفرن على درجة حرارة 180 لمدة تلت ساعة مع المتابعة. لازم اتابعها كويس جدا، الكنافة بتاخد لون بسرعة يعني، في ثواني بتلاقيها خدت لون، فلازم اتابعها كويس جدا. دخلتها الفرن، فتحت عليها بعد 10 دقايق، بدأ قعرها يلون. هقفل عليها واسيبها 5 دقايق كمان. هتابعها، بس هتابعها من الازاز. بدأت تاخد لون. طلعت الكنافة من الفرن بعد ما اخدت لون من فوق ومن تحت، خطيرة وريحتها جميلة جدا. هبدأ اسقيها بالشربات، كل صباع لازم يتغرق بالشربات. هي دي الكنافة. الشربات انا عملته في فيديو قبل كده، هسيب لكم اللينك في صندوق الوصف، وهو هيطلع في اخر الفيديو. لازم الشربات يكون بارد وهي سخنة، او العكس يعني، حاجة من الاتنين تبقى باردة والتانية سخنة عشان يشربوا، عشان الكنافة تشرب الشربات. وهنصفيه يعني، ما تقوليش ان انا بحط شربات كتير، هنصفيه. المعلقة اللي تاخدي بيها الشربات لازم تكون ناشفة عشان الشربات ما يسكرش. ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناة، وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد.